اكبر غلطه كديرها في حياتك هي انك كتعلن على احلامك قبل ما تولي واقع، ومن بعد كتستغرب علاش الطريق ولا ثقيل، علاش الحماس نقص. الحقيقة النفسية اللي قليل اللي كيعرفها هي ان العقل ديالك ملي كيهضر على الهدف كيحس بحال الا حققه. كتحكي الخطة بالتفاصيل، كتشرح المشروع للناس، وكتقول فين ناوي توصل. كتاخذ واحد الاحساس داخلي بالرضا غير حيت شاركتي الفكره، ولكن في الواقع ما تبدل والو. باش نفهمو اكثر نعطيو امثله. واحد قال لعائلته غادي نبدا مشروع جديد، واحد قال لي السوق صعيب، واحد قال راه مخاطره، واحد قال فلان فشل. قبل ما يبدا تجمع فيه الخوف وسد الباب بيديه، ما بقى قادر يزيد ولا يتراجع. واحد اخر بدا يتمرن، كل نهار كيصور story، صور البداية وبقى كل مرة يصور story، ومنين حبس يتمرن اسبوع حس بالاحراج باش يرجع وقطع نهائيا. علاش؟ حيت ولا خدام قدام الناس ماشي قدام الهدف ديالو. وكاين حاجة اخرى خاصك تعرفها، ماشي كل من كيسمع ليك كيتمنى لك الخير. كاين اللي غير باغي يعرف فين وصلتي باش يقارن براسو، وكاين اللي داخليا ما مرتاحش يشوفك احسن منه. النجاح كيحتاج الهدوء، كيحتاج التركيز، وكيحتاج مراحل مخفيه، بحال الزرع كيكبر تحت الارض قبل ما يبان. الا بقيتي كل نهار تحفر عليه باش تشوف واش طلع، غادي تقتلو بيديك. خلي بعض المشاريع سر بينك وبين راسك، ماشي كل فكرة خاصها اعلان. الا سولوك قول كاين شي افكار غادي نشوف، لكن بلا تفاصيل. خدم في الصمت حتى تشوف نتيجة حقيقيه. راه ماشي كل مرحلة خاصها جمهور، وماشي كل حلم خاصو اعلان. الا بغيتي حياتك تتحسن فعلا، تعلم تعيش بعض الفصول وحدك وخلي النتائج تهضر عليك. وفي الاخير، ماشي اي واحد خاصو يعرف حلمك. خدم في الصمت وخلي النتائج تهضر عليك. الى عجبك الموضوع، نساهموا جميع في نشر الفيديو باش تعم الفائده. الى لقاء قريب والسلام عليكم.